شفتوا ده يا جماعة ورا الشكارة؟ بجد صدمني صدمني صدمني. كده خليكم لاخر الفيديو عشان تعرفوا ايه اللي شفته بصراحة. وانا ليا كتير بقول، ليا كتير ما عملتش كده ولا هتعرفوا ايه ده كله. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة يوميات مع طيور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. النهارده جايين بفيديو جديد. النهارده جايين هقول لكم اللي شفت ورا الشكارة. بصراحة صدمني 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 والله. تاني ما كنت عارف يا جماعة. هنأكل الطيور كده مع بعضينا واقول لكم ايه اللي شفت ورا الشكارة. صراحة هيعجبكم انتوا التانيين بصراحة. يعني انا ليا كتير ما شفتش الحاجة دي، وانا فرحت جدا من ساعة ما شفت وزعلت برضا، يعني نفس الوقت فرحت وزعلت. اول حاجة انا هاكل الطيور، لازم تاكل يا جماعة الطيور. ده عيش يا جماعة، انا فطرتهم بشيش. ده عيش، عندكم علف حط لهم، عندكم اي حاجة حط لهم. ده عيش بسينه احنا يا جماعة. ازاي بيسينه؟ يعني مقطعينه طيب، يعني مش كاملة العشاية. العيش كويس جدا يا جماعة، بيشيل اوزان عند الحمام، بيشيل اوزان عند الطيور كلها. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. تاجوا واحد من الزغاليل الكبيرة عند الحمام، عند الطيور هتلاقوا فراخكم هتكر بيض، هتلاقوا كل ده يا جماعة. وتحموا فراخكم وكله. انا بحط للحمام دشيش وعيش مع بعض، لانه يا جماعة عندي حمام فائس صغير، ولما بيفقس بحط له الاتنين، مش ده لوحده. كده بنفس الستايل ونفس كل حاجة. ده حمام الصغير يا جماعة اللي عندي. كده هنطفي النور يا جماعة عشان اقول لكم اللي شفته. اطلع يا نونو. حاجة بصراحة يا جماعة صدمتني من الاخر. انا هقفل وهقول انا مستعجل. لما شفتها قلت كده انزل اجيب التليفون ولازم اوريكم انتوا التانيين اللي شفتوا ورا الشكارة بتاعت الزبالة. شكارة الزبالة لو تتخيلوا يعني. هنأكل الأنارب، حط لهم عيش عادي، عندكم عيش حط لهم، عندكم تشيش حط لهم، عندكم علب بتاع الأرانب، مرضعات حط لهم، مرضعات تسمين، أي حاجة عندكم. أهم حاجة ما تكتروش علشان تيجوا تاني يوم تلاقوا تيجي تاني يوم تلاقوهم مخلصين. يلا يا جماعة عشان أنا مستعجل، لازم أنا أوريكم الخلطة كده. هقفل. رمضان كريم، كل سنة وانتم طيبين، ربنا يعود عليكم الايام بخير. اقفل ده كده عند الانارب علشان مفيش فراخ تخش. احنا بعنا الديوك يا جماعة. ده شوال يا جماعة عشان ما عنديش باب. اي حاجة تعملوه. انا احط هنا برضو اكل يا جماعة عشان الوزاية والفقيسة بتخش برضو. الوزاية الراقدة. انت عينوه اهو يا جماعة اللي شوف. والله تاني ما حتى ما بخش هنا خالص. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. حتى ما بخش هنا خالص ولا بص حتى. بسم الله ما شاء الله. لقيت كمية البيض كلها يا جماعة، يعني والبيض ساقع جدا يا جماعة. بصوا البيض كمية السقعة اللي فيه، بسم الله ما شاء الله. يعني انا فرحت جدا لما شفت كده 4 بيضات والله تاني يا جماعة. واحنا بأيام صيام ورمضان، حتى لو قلتلول جايبهم من التلاجة لا صدقوني. كده 8 9 10 12 12 16 20 23. يعني دي حلوة ال23 دول. انا بصراحة كنت بلاقي، بس ما بلاقي، كنت بلاقي 6 كده طلعوا كانوا بيبيضوا هنا. لو عايزينهم يبيضوا هنا على طول تسيبلهم بيضة رقودة عشان يعرفوها لما يرقدوا. بسم الله ما شاء الله. يعني
اول مرة اجيب كده كمية البيض دي كلها. يلا يا نونو، بسم الله ما شاء الله. انا اتفاجأت جدا يعني صراحة يا جماعة، وانتوا اكيد اتفاجأتوا معايا. هنطلع فوق السطوح. هات الشكارة يا نونو. في مفاجأة تاني برضو، لما طلعت فوق السطح اتفاجأت بيها، قلت لازم انا اوريكم عشان احنا على طول بتوع المفاجآت. اطلع كده النونو معايا، اكيد في كل فيديو معايا النونو. اطلع فوق يا نونو، يلا سيب ده هنا. اطلع فوق ونطلع عند الحمام اللي فوق يا جماعة، وهناخد له اكل. يعني انا يا جماعة ما كنتش بطلع فوق السطوح، انا باكل باقي الطيور بس ما كنتش بطلع، ما بقدرش اطلع. اولادي كانوا بيطلعوا لي ياكلهم، ربنا يديهم الصحة. نزلوا يقولوا لي المفاجأة. انتوا عارفين يا جماعة اللي انا اول مرة رب حمام فوق السطوح، وبدأت بجوز، ولحد دلوقتي الجوز هو يجي النهارده ليقر 5 شهور يا جماعة. النهارده كمل 5 شهور. غروب الشمس. بصي البط يا جماعة تحت، وهنا كلاب عند جيراننا. وانت هتبص يا نونو، بس تعالى نشوف المفاجأة. بسم الله. ده السطح يا جماعة، ما تبصوش الكركبة دي عادي. هنا جيراننا اللي عندهم البهايم، الارياف، بصوا حتى البوص والحاجات اللي زي كده. البهايم اهي. اوعى يا نونو، اصبر طيب هوريك. اهو هي الحته مفتوحه، انا بنت لهم الحته دي. تعال نبص على الحمام، هو كبر يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. اللهم زيد وبارك، اللهم زيد وبارك. اطلعه كده الحمام الاول اهو يا جماعه، هو متعود خلاص. دي النتايه السوداء يا جماعه، وده الذكر اللي اسود، الذكر اللي ابيض ده، ودي النتايه. انزل يا نونو عشان ما توجعش. ايه هي المفاجاه؟ ان الحمام سنه 5 شهور وباض. يعني بصراحة اتفاجئت جدا والله يا جماعة، اتفاجئت جدا. وان النتاية برجل واحدة، سبحان الله. مش عشان برجل واحدة بتبيض، ده في حمام يعني ملهوش رجلين سبحان الله وبيبيض. الحمام باض الحمد لله يا جماعة، والبيضة سخنة بيرقد عليها. ده سنه قلت لكم النهاردة سنه 5 شهور. حط له عيش وتشيش كده، بالاهتمام بالحمام يا جماعة، بالوصفات اللي بنعملها. بص النتاية يعني بصراحة. احط لهم مية كده. يا نوني تعالى معايا، يلا مشيه، انزل يلا. راكب لي فوق العش يا جماعة. هتلاحظوا دلوقتي هيخشوا، بصوا تعودوا، هيروح على البيض على طول. بسم الله. تعالوا نملوا لهم ميه يا نون. احنا يا جماعه عاملين حنفيه فوق السطح علشان ما نعوزش ميه وننزل. كل اللي عندها سطح يا جماعه تستغلوا، كل اللي عندها اي حاجه تستغل. عندها اوضه ميه سخنه ولا حاجه يا جماعه، كل اللي عندها يا جماعه اي اوضه اي سطح تستغلوا. تغسلوا المعون يا جماعه عشان الشوطه، كل حاجه اللي شغاله يا جماعه. يعني كلمه الشوطه دي على طول كل فيديو هنقول اهتمام بالطيور. مش تربوا الطيور من صغرها يا جماعه وفي الاخر تموت، كله يموت. خد يا نونا امسك. كده. وخالتي يا جماعه، خالتي هتعمل لكم فيديوهات تاني، بس انتم مقصرين جدا في الفيديوهات واللايكات. يعني اللايك ده بيرفع الفيديو، ما بقبضش بيه ولا اي حاجه، ده بيرفع الفيديو يعني مش اكتر. وبراحتكم. بنيلها لهم الميه كده، وحطيتهم هم كده هنا وهنا يا جماعه. جوله كده على السطح مع بعضينا نشوف واعرفكم. هنا بقول لكم جيراننا عندهم المواشي اللي صورت لكم. ماشي يا نونا تعال. وهنا في البيوت دي يا جماعه، احنا
احنا في الارياف يعني، حاجات قديمة جدا، بيوت زمان. حاضر يا نونو. حتى عندهم هنا على السطح، هنا في الحتة دي اللي شايفينها انت دي، جواها وزة راقدة على البيض عندهم. والشجر ده، شايفين الشجر اللي هنا؟ بسم الله. وكده نكون خلصنا الفيديو. متنسوش اللايك والاشتراك، وهقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.